اليوم نهار عظيم. من بعد ما حكينا تقريبا 3-4 اشهر عن الزراعه، عن الاكل التقليدي، عن المونه، عن الزرع بالبلد، ولا اروع من هيك. اليوم رح نعيد كل هيدا الشيء تقريبا باخر الصيفيه على ام تي في من الساعه 10 الصبح للساعه 2 بعد الظهر. رح نطبخ اكثر من 4 مرات، رح تشوفوا الصاج وكيف بينعمل الصاج يمكن لاول مره بهالطريقه على التي في الوطني. رح نعمل فريكه، رح نعمل كبه لقطين، رح نعمل مربى، رح نعمل كثير اشياء. ورح نلتقى بمارك بيروتي، رح نلتقى بالياس من بشري. رح تشوفوا اكثر من 50 نوع مونه. رح نعمل اشياء بتسطل، واذا عندنا وقت رح نفرجيكم فيديوز كثير حلوين اغلبيتهم شفتوهم على يوتيوب. طيب نهار يبلش هلا بالاستديو الام تي في من الساعه 10 للساعه 2. بنبلش. يعني هلا الكل قعدوا قدام التي في، حطوا ام تي في وما تهزوا اذا في فوتة حمام هلا، لانه ما رح تهزوا 4 ساعات. صباح الخير لجورجات ولماجدة، اهلا وسهلا فيكم. اليوم يعني هالخبز الصاج طيب. اليوم في ترويقه للكل. يلا بنبلش سوا. انتم من كانا وعندكم طحين وبتبيعوا طحين وبتعملوا طحين بالبيت. نحن بنزرع القمح من موسم القمح، بنحصده، بندرسه، بنطحنه، بننقيه كله من الحقله لنستعمله اخر شيء. نستعمله طحين، نستعمله برغل، نستعمله قمح، بنعمله عده انواع. كيف بيعملوا عجينه؟ هلا العجينه بدنا ناخذ الطحين الابيض، فينا ناخذ كبيتين طحين ابيض. عظيم. اذا ما عندهم طحين قمح او طحين اسمر فينا يحطوا 3 كبايات. كبايتين ابيض وكباي اسمر بنخلطهم مع بعض، وبنزيد لهم ملعقه خميره وملعقه سكر. انا حطيتهم مع بعض. شويه خميره، شويه خميره، شويه سكر. السكر مش تعطيها حلاوه، لا لتعطيها لون. عظيم. والسكر مع الخميره بيخمرها اسرع وبيعطيها لون بعدين ليكون على حمر. كم سنه صار لك تعملي مناقيش؟ من زمان. هلا 26 سنه. شو اللي بيميز المنقوشه اللبنانيه وكيف بتختلف من مطرح لمطرح وبشو بتختلف؟ فيني اقول لك انه اهم شيء بليز، فيني معلش ستنا هول اهم شيء. النفس، الايدين، التعب، الحب، وقديش بتعمل شغلتك بمحبه هي كل شيء. اليوم الطحين طحين والملح ملح والسكر سكر، بالاخر بدها محبه. واذا ما عم تشتغل انت وعم تبتسم بلاها شو بدك بالشغله، بس من القلب 100%. شغله ثانيه كمان بتفرق بالعوايد، بتفرق بالمي، بتفرق بالنوعيه الطحين، بتفرق اذا بتعملها قبل بالنهار. في ناس بتعملها بس ساعتين، في ناس بتعملها قبل بالنهار وبتريحها، في ناس بتستعمل كثير خميره الغطاس، في ناس، كل واحد عنده طريقته. بالاخر برجع بقول لك هي قديش بتعملها بحب، وبيطلع لكم شيء ولا اروع من هيك. ريحته مثل البارفان وبتحط الضحكه على الوجه. بتعرف طرق؟ مرقوقين ولا؟ طيب يلا نجرب. ايه يعني انه كل هالبرمات حالك تعرف طريقتك تكون عن جد انت عامل، مش هيك؟ لازم يكون هو عاملها كلها من الاول للاخر. بدك كل وحده رح نسامحك بس العجين. اثنين مع بعض. يلا هات نعم. في شغلتين اذا ناس بتعرف. البيتزا دائما بتنعمل من جوا لبرا، من جوا لبرا. ليش؟ لانه البيتزا بس عم يبلش من جوا لبرا تكون في الطرف اللي هو الكراست. بالصاج بالعكس، بالصاج من برا لجوا، لانه لازم تكون كلها سوا فلات، فمن برا لجوا. مزبوط ستنا؟ مزبوط. عشان ما تطلع رقيقه من 100%. سو من برا لجوا، من برا لجوا، من برا لجوا، ولازم تضلها تنبرم مزبوط مزبوط مزبوط. وبالاخر فينا نحطها على الشوبك او نشيلها كلها سوا. شو رح نعمل؟ رح نعمل منقوشه اكسترا. رح نعمل شيء غير شكل. رح نبلش اول شغله نحط جبنه بالنص. هيدا احسن بتزبط بفرن لانه لازم النار تضربها من فوق، بس رح نعملها على الصاج بس هيك نحكي فيها علمكم اياها. من بعد ما نخلص الجبنه رح نتركها بالنص. اوكي؟ رح اخذ تاني عجينه حطها فوقها. شو بيكون صار عندي؟ صار عندي كيفني معي علمت علمية هالشكل. رح يكون عندي عجينه مسكره من فوق ومن تحت. رح يكون مسقع من برا، الجبنه رح تكون دايبه من جوا، محمصه من برا، طريه كثير من جوا. بقلب التم كل وحده جبنه، وحده الزعتر، وحده
انا عم بحترم. لا ساعدوه يا ستات ساعدوه. لا عن جد كيف انا بدي اليوم اقول يعني بدي اشكر وهني وادعم كل حدا بيوقف على الشاورما كل نهار وعلى الصاج كل نهار وقدام الفرن كل نهار. نوصل نحن لعنده بنقول له اعطينا منقوشه وبنزعل كيف غلي سعرها من 2000 على 3000. ويلا عجل. شو بعد بدها شوي؟ ايه شوي. ساعة اللي هو بيكون كل نهار عم بكدوا العرق تيعطي من قلبه تيعطينا لقمه كثير حلوه وطيبه، فبنقول لهم ميرسي لكل حدا بيشتغل بالمطبخ ومش اخذ حقه والناس مش شكرته كفايه. نجرب قد ما بنقدر على الانترنت اليوم واكيد على الام تي في قد ما بنقدر نفرجي العالم كله سوا. لبنان غير تبع الاخبار، لبنان فيه 4 أو 5 مليون شخص بدهم يعيشوا، في ناس بدها تزرع، في ناس بدها تعمل مونه، في ناس بدها تناضل تتبقى، في ناس كل يوم على بكره بتوعها وبتكسر راسها وبتقول انا كيف فيني ضلني بارضي، في ناس بتسال حالها انا شو اعطيت للوطن مش شو الوطن اعطاني، في ناس بتسال حالها انا كيف فيني ضلني هون تحارب كرماله وتضلنا عم نشتغل مع بعضنا، وهول العالم عم نجرب قد ما بنقدر نضوي عليهم. في ناس مش مثل ما بخبروك، يعني لبنان الضياع بعده انا بالنسبه لي بألف خير، بس لازم نحن نعرف شو بدنا، نعرف كيف بدنا نعيش. في كتير قصص يعني مع الوقت نسيناها ورحنا على كل شيء هين. معقول طعمي متكسر رائع. الازاز طعمتها رائعه. الياس انت مين من وين وكيف تعرفنا على بعضنا؟ انا الياس طاق من بشرق، مهندس زراعي. درست الزراعه لاني بحب هاي الشغله، لانه جدي ربي على الزراعه، ورث هذا الحب لباي، باي ورثني هذا الحب كمان. يعني في تعلق كثير قوي بالارض. حدا بده يزرع انت شو بتنصحه وكيف اخذت القرار انك بترش ما بترش اورجانيك مش اورجانيك؟ انت واحد عنده شقفه ارض مثلك 2000 متر، قديش بيستفيد منها وكيف؟ مشروع هو IPM، يعني بنشتغل نحن مكافحه متكامله، بنحترم فيها البيئه، بنحترم فيها الطبيعه. اول شغله كثير مهمه هي المراقبه والوقايه، دائما علينا نراقب نحن الحشرات المفيده، لانه بالطبيعه لازم نحترم مثل ما قلت لك، لازم نحترم الطبيعه. بقلب الطبيعه في حشرات هي مفيده، هي بتقوم بدورها، ما لازم نتدخل نحن بهالموضوع. كل واحد بارضه عنده نحل وعنده كوكسينال، يعني ما بيرش عن نظيفه 100%. انت اليوم هون البرودكتس بتبيعهم ببشري، عندك كيوسك صغير على الطريق بين بشري والارز، طلبيات ديليفري على قدك مبسوط مرتاح وبتطلع كل يوم الله. على 1900 متر، بتعيش انت 100 سنه انا طالع اعيش معك. وعندكم كمان معزه؟ في عندنا كمان معزه بنبيع البان واجبان. في عندنا مثلا هذه مربى الباذنجان، هاي اول مره بتنعمل. مربى هي باذنجان؟ مربى الباذنجان، وعندنا هون 100% مع سكر؟ مع سكر. هلا دوقها وشو صار. وفي عندنا حسيت مربى عصب. البندوره. دقيقة لا لازم نحكي بالموضوع. أول شيء لونها بياخذ العقل، لازم مبينة على الكاميرا. كيف بتصير هيك؟ كيف باذنجان بصير هيك؟ بصراحة أنا السنة نحن بلشنا مشروع جديد يلي هو تصنيع الغذائي، اللي هو بيكمل الزراعة. دائما الزراعة بدها تكميل يلي هي تصنيع غذائي. أنا اليوم حبيت نلتقى سوا لأن تكون مثل لكل هالشبيبة اللي خايفين ومش عارفين وين تبلش ومفكرة إنه شيء قصة كتير كبيرة واحد يبلش بالزراعة، وأنت عايش منها وعائلتكم عايشة منها، وعن جد الله يقويك ويوفقكم. بليز رقم التليفون اللي بيتصل فيك. نحن رقم تليفوننا 71 055 663. انا قصدا جبت ممتاز. معنا وحده تما دوقكم اخذها معي. هلا فينا نجيب خبز. حقك. طلعوا هيدا الصحن رح نحضره هلا بعد شوي. الفريكه اللي فيها اكثر من 7 مرات اكثر من كينوا غذاء، اللي فيها دجاج، اللي فيها لوز او صنوبر، يلي طعمتها بتاخذ العقل، يلي بتشرب طعمه الدجاج واللحمه وكل شيء بقلبهم. حلم. نعرفكم اليوم على ست نوال ومريم ورح نطبخ سوا الفريكه. نعم. قبل ما نبلش، شو الفرق بين الفريكه والقمح؟ او الفريك؟ الفريكه هي قمح اخضر بس مشوي. اوكي. بنشويه وبنرجع بنشفه. يعني قبل ما يصير قمح، قبل ما يصير لونه ابيض بصير قبل ما يصير لونه ابيض هو أوكي. اخضر. اوكي. بنشويه، بنقصه من الحقله وبنرجع بنشويه. بعد ما بنشويه بناخده على الدراسه، بننقع الفريك شوي، بنغسله بالماء. هي قمح بعده قمح اخضر قمح مشوي. اخضر مشوي حطيناه هون بالطنجره. ايه حطيناهم يلا مريم بالطنجرة. خبرينا. سلقناهم. شمينا ريحه بصل من الصبح. بنعمل تقلية. اوكي. ايوه، وبعدين بس نسلق الفريكة بنحط التقلية عليها، بنزيد القرفة مطحون وبهار اسود. نتركها بس لتستوي بس نتركها ومرقة الدجاج ابدا.
ومرت الجيش في واحد يعملها بالبيت او في حط كبات. نعم، فينا هلا بنحطها بنصبها بالصينيه، خلصت الخبريه يعني. وبنزينها بشويه مكسرات اللي انت بتحبها. تخلص الخبريه بصوب. اذا تابعتوا في تيلة طنجره هون مع من دون الدجاج بصل. كمان. هيدا من دون بصل. هيدي من دون بصل. هذه فهول- الطبخه هول عملتها عني سبيسيال. لانتوني لانه انتوني ما بحب البصل. نحن بنعرف بعضنا من كتير زمان، تقريبا من 2012، وفيني اقول لكم انه ولا مره سافرت ما اخذت معي فريكه ميكسي. من تعاونية حريص يلي هن بيعملوا شغل كتير حلو. هلا جايبين؟ بلش الجد، هلا صار الجد. هلا صار خلينا الجد. نحكي عن الفرق بين اذا بدك في الكبه الشماليه والكبه الجنوبيه، والكبه الجنوبيه انشهرت بهالخلطه المطيبات اللي بتحطوها معهم، يلي بعدين حتى بلا لحمه نعم، اخترعت هيدي. هي كمونة بندورة نحن بنسميها بالجنوب. كمونة البندورة هي بتنعمل بكل بيت بالجنوب، بس نحن طورناها وجففناها. يعني صار فيك تاخذها انت اذا رايح رحله، صار فيك تاخذها اذا سافرت. هيدي الكمونة هي. اوكي، هيا. بعدين بتزيدي لها بصل، حطينا لها بصل اخضر وحطينا لها نعنعه وشفت. والبندوره. هيدي أكلة كاملة، أكلة غدا كاملة. كامل مغذي مثل ما طبعاً. هو، ما بده شيء ثاني براته. لا ولا بدها طبخ على النار، يعني أكلة سريعة. جبت الكيس فضيته. سبيسياليتي تبع جنوب اسمها كمونة بندورة. مثل ما هي برغل، إذا حدا مش عاملها بالبيت بياخذ شوية برغل، بحط شوية رب البندورة. إيه، بس هذه بس بتنعمل بالبيت، ما بتاخذ معك ولا على أي مكان. صح. إيه. هيدي التيك أواي. اي نعم. أوكي يلا، هلا حطينا أنتوا عم تحضريها بس قولي لنا المقادير. نعم. حطينا النعنعة وحطينا البندورة وحطينا فوق منها شوية بصل أخضر وبنخلطها. هلا بنحط لها زيت زيتون كمان لأنه كترنا. شبيبة هون اليوم مغنجينهم كتير، يعني بين منقيش على بكرة وبين الغدا هلا. نعم. يا شباب جيبوني كل نهار أحد. اهلا وسهلا. علي. اهلا وسهلا. على كل حال هو بيعرف طعم التمو، طلع لعنا واكل وبيعرف اكلاتنا شو طيبين. فعلا ونحن ان شاء الله بنضلنا Addictive. مستمرين. حطي هونيك يا وبضل حاج. لبنان اخضر وبنضل ببلدنا وما بنترك بلدنا ولا بنخلي حدا هيك أكيد. يطعمينا. نحن بدنا ناكل. 100% نحن بدنا ناكل. طلعوا الوان لبنان، الغنى، يعني بتحسوا عالم اللبناني كله بقلب هيدي الطبخه، ولا اهين من هيك، وما بتكلف شيء كثير رخيص. لا، ما بتكلف. صح. مثلا كيس البرغل او الكمونه قديش بكلف؟ حقه 10,000. 10,000 بطعمه عائله. ايه بتعرف يعني هون كم هذه كيس فيه؟ كلهم هون هودي اثنين. كيسين. هول كيسين ليك قد إيه؟ كل هول. كل هول. بتعرف شو اطيب اثنين مربى عندي؟ قلت لي الباذنجان باذنجان والجوز، والناس ما بتعرف انه هول الاثنين بينعملوا. مربى البندوره اللي شفناه قبل شوي، فاذا بدك بننتقل بعد شوي على بعد شوي سميرة. لهم. هون شو عنا؟ هون عنا كشك حليب معزه. كشك الاساس، الكشك أوكي. الاساس. كل بيت اليوم بيضيع لبنان، كل بيت بالجبل. امبارح كنت بعيناتها بيعيشوا فوق 12 شهر بالسنه، وبتسكر اذا بدك عليهم الطريق ايام الثلج كثير لمده 3-4 اشهر. الكشك اساس اساس اساس. ناس بتخاف من الكشك، او في ناس بتقول ما بحب الكشك، او في ناس ما بتعرف شو هو الكشك. هو لبن مع لبنه وبرغل وربيخ من هيك. ما بتاكلوا تبوله، ما بتاكلوا لبن. والكشك بينعمل مع بيض، بينعمل مع بيض، بينعمل مع ورمه، بينعمل مع توم، بينعمل مع كل شيء. خلينا نجاوب على سؤال اكيد ناس عم تساله وتقول طب انا كيف ببلش وانا شو بعمل؟ اذا انت بالبيت، انت وامك وبيك وانتم تنعتبر ولدين، انتم بتعرفوا السوشيال ميديا وهن ما بيعرفوا. انتم فيكم تفتحوا انستغرام اكاونت، تعملوا لوجو، تعملوا براندنج، وفي كثير اشياء بتنعمل ببلاش على الانترنت، وتخلقوا لهم اكاونت لاهلكم تيساعدوكم وتساعدوا بعضكم بالعائله. من بعد هذا الموضوع كلنا سوا بالبيت بنقدر نشتغل. اذا الست بتعمل المربيات، واذا الاولاد بيعملوا اللوجو، بيعملوا البراندنج، وبيعملوا له ماركتينج على انستغرام، اذا البي بيدعم كرمال يقدر يوصل على بيروت ويحطهم يعمل توضيب، كل عائله اليوم بلبنان بتقدر تشتغل. ولا اهين من هيك اذا عملتوا شغل نظيف مرتب، باكجينج مرتب، ومكتبتون كيف ما كان، وما جلجوا وين ما كان، على انستغرام على السوشيال ميديا بتوصلوا لكل العالم، وكل العالم فيها توقف حدكم وتسندكم. عملنا فريكه فينا نعتبر غدا، عملنا كمان الصبح ترويقه غير شكل، وكمان هلا عنا وقفه ثانيه، وكمان عنا غدا ثاني، شغله كثير هينه ما بدها لحمه. مع سعاد موجود. كيفك؟ وقت ما فت على حياتك هلا قد تخيلت شي نهار اني حطك قدام الكاميرا وما تعرف ويحمر وجهك هلا. سعاد بحب كثير شو بتعملي. تعرفنا على بعضنا لانه عندك كمونه بالبيت، لانه بتعملي بينات باتر، ولانه انت من ضيعه ما كنت سامع فيها. مزبوط. اسمها النموره. مزبوط. خلينا نبلش عن الضيعه. نحن عم نشتغل، شو رح نعمل اليوم؟ رح نعمل اليوم كبة لقطين. هيدا اللقطين من عنا من الجنينه، والبرغل بلدي،
بلشنا هلا قشرناها، هيدي بدي اسلقها. قديش وقت؟ سلق ربع ساعة، ما بدها كتير. ما بدها شيء. ما بدها كتير. بعدين أنا بحطها بالمصفاية. كل كيلو لقطين بده كبايتين برغل. بغسل البرغل وبنقعه. بعدين لما بكون هيدا كتير مصفى بحطهم مع بعضهم بدعكون. بكون برشت بصلة صغيرة مع نعناع يابس وملح. هيدي العجينة بسيطة وسريعة. هلا يلي عم نشتغلها سوا هي بصل مدبلي، بصل مع جوز والزبيب، كمان دبس رمان وملح وزيت زيتون وسماق يلي هن موجودين هون. نعم. هيدا أكل كتير طيب، كتير بتغذي، كتير غنية. بتاكلها مسقعة أو سخن؟ مسقعة. وما تتاكل فيها لأنه ما لحمة فيها أبداً. لحمة. لا ما فيها لحمة. كبة، هي كبة مثل كبة اللحمة يلي هي فيها كبة من تحت، حشوة بالنص، كبة من فوق. مزبوط. هلا خلصنا الكبة الفوقانية، خلصنا البارت اللي هي من فوق ومن تحت، بدنا نبلش نعمل الحشوة. الحشوة هي مكوناتها شو؟ قلنا بصل مدبلي، بس بصل وزدت لها جوز وزبيب، زيت زيتون، دبس الرمان، ملح. اوكي. هول هن. من بعد ما تخلص وتحطوها مزبوط بتفوتها على الفرن ربع ساعة. من بعدها ترارارا وبتخلص الطبخة وبتشوفوا الكبة بتلقطين. بتتاكل مع اجمالا نحن بناكلها مع سلطة ملفوف، بس الاكل ذوق مثل ما بتعرف، كل حدا بحبها ياكلها مثل ما هو بده. كيف مقسمتها؟ هلا هي مقسمتها لحالها. مزيحت لي اياهم تزييح لانه هول بلا بصل، لانه ما فيهم بصل. وهوليك هي بالسكين، هولي بالشوكه وهولي بالملعقه. هيدا كل شيء. خوات صحتين. ضروري. طراوتها فيها مثل كايند اوف هوا بقلبك، خفيفه كتير. طعمه الجلاند بيسموه. عظيم. بيوتيفul تاخذ العقل فعلا هيك. ايه يلي بيطلب نسألك عن روسات او عن السلم تعمل التليفون 03 054 687. لا مش معقول. سميرة خلينا السؤال، هذا السؤال الأساسي، أطيب تفاحات وين؟ اكيد كفر دبيان. مثل ما خبركم موضوع التفاحات، فالتفاحات هون ووعدناكم بالقرشة قربهم كلهم، نشوف انه اطيب تفاح بكفر دبيان. خبرينا عن تفاحات كفر دبيان. بلش الموسم هلا؟ بلش لنا جمعتين، بلشنا نقطف واكيد بلشنا المربى، عصير التفاح، كل انواع، في كثير نعمل اشياء بالتفاح. خلينا نحكي بالاساسيات. جبنا التفاحات، زدنا لهم سكر. عظيم. اول شيء بدنا نغسل كثير منيح، وهلا اكيد بدنا نحكي عن الغسيل، عن تعقيم المراطبين، لا بينتزع المربى لان في جراثيم بتعيش. اذا عايشت هي جراثيم فينا على الحراره نقتلها، بس نكون معقمين مرطبين. غلينا مربى، عبيناها على السخن ورجعنا غليناه كمان 10 دقائق، هيدا الشيء بطل عندنا جراثيم. في بعض الجراثيم يلي بتعيش كمان لو في حراره هي بتتاقلب وبترجع بتعيش وبتوصل لحد الموت، يعني بتقتل. بشو بنقتلها؟ بالحامض، يلي هو الحامض لازم يكون على البي اتش يلي هو تحت ال4، يعني كل ما زدنا حامض كل ما نزل، كل ما قللنا حامض كل ما طلع. ضروري يكون تحت ال4 يلي هو بيقتل كل الجراثيم يلي هي موجوده بعد تكون بالمربى. سميرة انت شاطره كثير بهول الاخبار، بس وصار لك زمان بتعلمي اذا بدك الستات كيف تشتغل على المربى. اليوم في ناس بتحط حامض وبتقول انه بس تما يجمع مع بعضه، في ناس بتقول عبيته على السخن لانه بالحديده بتسكر على الازاز. اللي عم جرب بقوله انه التقاليد القديمه اللي صار لها 50 و100 سنه نحن ما غيرناها، لا. بس علمناهم كيف. يعني انت عم تقولي بالبي اش، بس ست البيت ما بتعرف بي اش، كيف بدنا نشتغل؟ ست البيت ما عندها هيدي المكنه تنعرف ايمتى بنوقف عن الطبخه. كانوا يحطوا الحامض ليفككوا السكر، هو مزبوط بفكك السكر، ما بيرجع يسكر ويصير يقرش بعدين. بس بوجود هول المرطبين صار فينا نضغط، فينا نشتغل بالسخن، نعبي سخن. يمكن قديما كان طبقه بلاستيك ما فينا نعبي، او حتى المرطبين بلاستيك. مش هيك شفت اليوم نحن عم نشتغل بستانلس، عم نشتغل بالازاز، شو ما موجود بالبيت شوي يعني بنبعد عن البلاستيك شوي. بلشنا بالمربى، اخذت التفاحات، بلشنا بالمربى، قشرتهم، قشرناهم، غسلناهم، قشرناهم. اكيد بس نقشر لازم ننتبه على كثير هاي الزهريه اللي موجوده من تحت. نحن معنا ملعقه تنحرك فيها المربى. اوكي.
من بعد ما نخلص التفاحات عنا 4 طرق تنقدر نعرف اذا خلصنا ولازم نطفيها. صحيح. شو هن 4 طرق؟ اول شيء الطريقه يلي هي نحن بنشتغل عليها كتعاونيه لانه نحن بنشتغل ما في انا اليوم بيعك مرتبين مربى رخب ويوم بكره شديد، لازم يكون زيت النوعيه يلي هي عندنا الريفراكتومتر يلي هو البريكس يلي بنحط عليه كل، لانه يعني بده يكون بين ال 65 لل 70 كل نوع مربى في له درجة. الفريز إذا وصلته ل 70 بيحترق، بصير طعمته محروقة، مشان هيك بنشيله على 68. إذا كنا عم تغلي الطنجرة وبعد فيها بابل، بعد فيها عم تعمل عم بتفقع، معناتها بعد فيها نسبة مي لازم تصير لتحت، يعني تعمل جورة. انتبهتوا فيه؟ بنشوفهم بالكرتونز بيكون في هيك طنجرة كتير كبيرة وبتصير تفقع من تحت. مزبوط، بتصير تعمل مثل جوره، معناتها صار المربى لازم نبلش نعبيه. في عنا بعد طريقه اذا حطيناها بالصحن لازم تفتح طريق، لازم تفتح اوتوستراد. اوكي، يعني يمكن اذا كنت ساعد يعني بناخذ الصحن بتحطوا عليه مربى، بتاخذوا معلقه وبتزيحوها بالنص، رح يكون في اكيد زيح بالنص، في مربع على الشمال مربع على اليمين، ما بقى يرجعوا. إذا ما رجعوا على بعضهم يعني خلصنا، يعني صار فينا نعبي أكيد المربى. والأهم آخر شيء أنا بكون ذوق شوي. الجبال الطبيعي لازم ندوق. الكل ما بنشبع منهم، والكل فينا لازم كل وحدة من الستات نعطيهم ساعتين، بس لضيق الوقت نحن اليوم عن جد ميرسي لكم كثير، ميرسي على كل شيء عملتوه، وقتكم عطيتوه كرمالنا، وعن جد اليوم إلي بعتقد من على بكره العشية من 10 لهلا ساعة 2 كان نهار اللي ما بحب لبنان صار يحب لبنان، ما تخبرني يعني مش معقول. في حدا ما يحب لبنان؟